قوة الجزائر وشعبها هي كاينة في شبابها وشعبها يكون فرحان. هذا النهار كانت لعبة الجزائر مع المغرب، وكانت فازت الجزائر اللي خلى كل الشعب تاعها، تسمى الدراري الكبار صغار نساء رجال، خرجوا كامل الشوارع باش يعبروا على الفرحة تاعهم. هذاك النهار انا كان عندي زهر وين كان عندي l'appareil photo تاعي، خرجت وسيت ندخل بيناتهم باش نسي نخلي صور تذكارية لهذا الفوز المنتخب الجزائري. كان واحد المصور ايراني اسمه عباس اللي هو يصور noir et blanc، يقول لك بدي الصورة من تكون بهذا اللونين تخلينا نشوفوا الاساس تاع الصورة وتخلينا نحسوا بها اكثر. لهذا انا اختاريت باش هذه الصورة تكون noir et blanc باش تعبر اكثر على فرحه الجزائريين وقوتهم. هواري بوشناق مصور.